أعطيني اسم مسلسل بيعرض قصة بنات صبايا بيواجهوا تحديات الحياة بمجتمع تقليدي وبيستعرض العلاقات العائلية. هلا أول شيء خطر ببالي صبايا، بس لا قلتي لي إنه طوق البنات، مجتمع تقليدي. تماما، ايه مجتمع تقليدي، طوق البنات. طوق البنات صحيح، متابعة. أعطيني اسم مسلسل بتدور أحداثه حول رحلة حب معقدة بين شخصية ياسمين ورياض بظل الأزمة السورية. هلا في كتير مسلسلات طلعوا فيهم حب ومعقدة وحرب، هو يعني copy paste، بس إنه هذا بالذات اسمه يعني بيعبر عن الحالة. الحب كله، الحب كله، الحب كله، العمر كله، العمر كله. أعطيني المسلسل يلي بيعتبر من أشهر الأعمال الشامية وبيعرض قصة حياة أحد العائلات الدمشقية أثناء الاحتلال الفرنسي. أهل الغرام. أهل الغرام. أعطيني اسم المسلسل يلي بيروي قصة مريرة عن مجموعة من الأشخاص بيتعاملوا مع الأوضاع الصعبة بعد نزوحهم. الركين يمكن؟ يمكن ماني تمام. هو اغلب القصص عن الحرب وعن مشاكل الحياة، وانا مو كلهم متابعتهم يعني، الله يفرج. امين.